السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، أخواتي إخواني محبي فتي حسان وقناة فتي حسان. ليلة سعيدة وتبارك الله عليكم، وأتمنى أن يكون الجميع بخير وعلى خير. كي دايرين الخوت؟ واش كتوحشونا شوية ولا كي داير الأمور عندكم؟ كلشي بخير؟ كي داير الواحد وكي داير الجوج؟ كي داير واش كاين؟ ولات بريمير ديفيزيون دوزيام ديفيزيون؟ يا كلشي بخير بعدا؟ الأحوال طيبة؟ والله العظيم إلا سولتو علينا راه بخير ولله الحمد، نحمد الله ونشكره على كل حال. أود أن أشكر الإخوان والأخوات اللي كيشجعونا بدي ميساج في اليوتيوب أو في الواتساب على المجهود اللي كنديرو على حسب الأقوال ديالهم، وفعلا على حسب الفعل ديالنا. كنقول لهم شكرا بزاف اخوتي وخواتاتي على الدعم والتشجيع، وكنشكركم على لي ميساج اللي كتحطوا. وهذا ما جاش من فراغ، راه جا بالدعم ديالكم والتشجيع ديالكم اللي كيجعلنا اننا نتشجعوا ونزيدو نتشجعوا، بحال كديروا لنا الكاربيرون، بحال كتشحنونا، كتعطيونا طاقه بالتشجيع ديالكم والدعم ديالكم. بون الحمد لله، حنا يوم عن يوم كنتألقوا، وهذا بالفضل كما كنقول دائما ديال المتابعه ديالكم والدعم ديالكم. اليوم الحمد لله كان نهار زوين، كانت ريزيلطا زوينه، كان التحليل مزيان، يعني غير اللي ما بغاش يربح. بالنسبه لابواط نوار عطاتكم جوج ديال لي شوفو، عطاتكم الكنز وعطاتكم الان، هادو جوج تألقنا. اعطيناكم لا سيليكسيون ديالنا كلشي، هضرنا لكم على السات وحطينا لكم دوزيام. واحد خير قال لي انت حماق، انت حماق، حط السات دوزيام وعطينا السات في لا ديرنيير مينيت. منين جبتي هادشي هذا؟ كنشكرك اخويا، ما عنديش مشكل، ولكن ما خيبنيش الله، تحديتك والله ما خيبنيش. لا سيليكسيون كانت كما قلنا معتبره، ماشي غير معتبره، فوق معتبره. اللي كانت هي هذه الكنز والست دو هالكات ويت سانك هالان. شنو قلنا لكم على الان؟ قلنا لكم راه الا تحمل هاد تقل هاد 7 كيلو راه ما غيكانيش مي يقدر يبلاصي، وفعلا بلاصه وجا في لا كومبينيزون بلاصي تبارك الله عليه. 6 ها هو جا 6ème، لان جا فوتو 5 و 6 و 15. ها 6 جا 6ème، 5 جا 7ème، وهذا السويفي اللي كنا هضرنا لكم عليه 4 5 6 7 أو 6 7 أو 4 5. ولكن حرسولنا السويفي بالطريقة ديالهم هما، لأن المسائل ديالنا اللي كنخدمو بها كانت عاطينا ان سويفي ما يجابوه حتى الاخر. راكم شفتو كيفاش وقع في الكورسة وتحيد السويفي مي على اي. هما داروا من هنا وحنا درنا من هنايا، واستطعنا اننا نتغلبوا عليهم بالطريقة ديالنا.
دونك لا سيليكسيون ديالنا كانت 15/7، 2/4، 8/5/1. وإلا جينا لهنا الخوت هالنف في لي سيربريز. يعني بنادم يعرف كيفاش يتصرف، يستافد مزيان كما كنقول لكم، ويتصنت للكلام د الفيديو مزيان. شنو قلنا لكم على 7، شنو قلنا لكم على 4، شنو قلنا على 1. يعني بنادم خصو غير يعرف كيفاش. بون، غادي نرجعو للفيديو الصغير ديالنا ديال اليوم ما قبل السباق، واللي عطيناكم فيه لا ديرنيير مينوت. فوالا هي السات. الحمد لله ما خيبناش الله، الظن ديالنا ما خابش فيها هي نيت، وجاتنا غانيو. عطينا في لاك شوفال اكومبانيون 5 بيان دوماج جا 7. عطيناكم في السيربريز 4-6. الكات ها هو جا 4، و 6 جا 6. على ايين باش قلت لكم الحمد لله حنا ساتيسفي من هادشي اللي كنديرو، وفرحانين بصراحه، فرحانين براسنا وبهادشي اللي كنعطيوكم. كنتمنى انكم تكونوا كتستافدوا، ماشي غير ماديا ولكن حتى معنويا. انا كنقولها لكم دائما، وكما كنقول الاخوان ديالي دائما، كنقول لهم الهدف ديالنا بنادم ما يخسر من جيبو، وما كنعطيوكم والو من جيبنا حنايا. حنا كنبغيوكم كاملين تستافدوا، لان الا نشطو حتى حنا غنكونوا ناشطين. بون، كنشكر الاخوان ديالي لي زابوني ديالي، سواء في الواتساب او لا الاخرين. كنقول لهم شكرا بزاف على الثقه ديالكم، والحمد لله الله سبحانه وتعالى ما كيخيبناش معكم، هذا من فضله. وكنشكر كاع خوتي وخواتاتي المغاربه سواء داخل او خارج ارض الوطن اللي كيدعموني ويشجعوني. كوم je remercie tous les parieurs du monde qui nous encouragent. بالنسبه للباب ديال الاشتراك، اللي بغى يشترك مرحبا به، يحط لنا رساله في اليوتيوب ونعطيوه كيفاش يدير يتواصل معنا، ومرحبا بكم. دونك غادي ندوزو ان شاء الله التحليل ديالنا ديال الكينتي ديال غدا ديال لو 12/6/2020. هذا اللي غادي يكون في روين موكينشي، ريونيون 1 كورس 2 اتلي 2850. الصابل، رملة، سي دو بلا، كورد اغوش 14 البارطو. الديبار غادي يكون مع 5 بالتوقيت ديالنا ديال المغرب. دونك غادي نبداو ان شاء الله التحليل، وغندوزو ديريكتومون لو نيميرو 2. هذا هونغر رقم 2، هونغر عنده 8 ديال السنوات، 4/6 في هذا الباركور هذا، يعني دار 6 ديال الكورسات في هذا الباركور هذا، ضرب منهم 4 و2 ما جابهمش. ريغولي كيكون طري بيان ديفيري دي كات بحال غدا ان شاء الله، كيتفاهم مزيان مع الرفاه، اغلبيه كيدخلوا الرفاه. دونك ما نقدروش نعومو ضد التيار نقولوا هادي ولا هادي، لان كاينين دي زوطو شوفو اللي عندهم النياب خارجين، مي غادي نحتفظوا به بور اون بلاص. اتونسيون ا سو شوفال
راه إلا ساعدو الحظ كونوا على يقين أنه غادي يدير بحال 7 ديال اليوم. غادي ننتقلو إن شاء الله لأن نوتر كونكيرون اللي هو الرقم 3 نيميرو 3. هذا جينيتور فحل مال عنده 7 سنين 7 ريغوليي مي با تو طافي، يعني ماشي ديك المعقول، غنص معقول نص نص. واحد على واحد سير سو باركور، دار هاد الكورسة مرة واحدة، وهاد التيران كذلك جاب في 2016 كان جابها. ومن داك الوقت ما دار هاد التيران. مي إلا في دو كورس ابري، يعني دار جوج الكورسات من بعد واحد الغياب اللي كان طويل. باردون، عفوا. لونطرينور ديالو كيقول راه يعني موجود من مور هاد الكورسات اللي دار من بعد ديك لابسونس، دونك غادي نحتفظو به بور اون سوربريز، و الا بقاتلو بلاصتو غادي ندخلوه لا سيليكسيون ان شاء الله. غادي ندوزو لان نوتر كونكيرون منافس اخر وهو الرقم 5 لو نيميرو 5. هادي نانا فميلة عندها 7 سنوات، دارت هاد التيران مرة واحدة في 2017 ولكن ماشي في هاد لا ديستونس، في 2225. من داك الوقت ما دارتوش. اما بالنسبه لا ديستونس كتقولها، هاد لا ديستونس ديال 2850 ودارتها في دي زوتر بوديوم، ويعني مرة كانت كتبلاصا فيها. هي في الحقيقة ماشي ريغوليير في لا ميوزيك ديالها، ماشي معقولة في لا ميوزيك ديالها، في الكورسات ديالها، يعني في النتائج ديالها، مرة هكا ومرة هكا. غير هي كتكون مزيانة دي فيري دي كات بحال غدي ان شاء الله. كتفاهم هي ولا بيلوط اللي غادي بيها، دونك غادي نحط هي بور اون سوربريز، وغنحاولو اننا ندخلوها لا سيليكسيون ان شاء الله. عندنا ان نوتر كونكيرون اللي هو الرقم 10. هذا فحل جينيتور مال عنده 8 سنوات، ريغوليي مي نص نص تا هو، دار هاد الكورسة مرة واحدة ما تبلاصاش 0/1 في 2017. كيكون مزيان ديفيري دي كات بحال غدي ان شاء الله. هذا كما كتعرفوا من العائلة ديال لي بيجون، يعني ستان شوفال ديال كيري، لي كيري ديال بيجون هو اللي راكب عليه واحد منهم. راكم عارفين لي بيجون راه من 2019 ما داروا والو، مرة كانوا كينقبوا شي حاجة. فهاد 2020 راه كذلك بداو معنا بنفس الطريقة إلا بغيتي تقول، خصوصا داك شهر 2 1 و3 الأول ديال 3. هاد لو شوفال هذا راه إلا قرر وما دارش لا فوت، اتونسيون الوي، يقدر يكون في لا كومبينيزون غانيونت او بلاصي.
دونك غادي نحطوه في لا سيليكسيون ديالنا، ولكن انا كنقول لكم الا بقى في لي بون زالير. المره الاخرى راكم شفتوا في الكينتي اللي الكروسه الاخر خرجتو لكم على برا، قلت لكم راه بزاف د الناس كيغنيو به وكذا وكذا وكذا، ولكن انا ما غنحطوش في لا سيليكسيون، غنخرجو على برا لا سيربريز، وفعلا ما جاش ديسكاليفيا. مي هاد المره غادي ندخلو لا سيليكسيون بور اون بون بلاص، وكنتمنى انه ما يخذلنيش. غادي ندوزو ان شاء الله المنافس اخر النوتر كونكيرون اللي هو لو نيميرو 11. هذا هونغر عنده 7 ديال السنوات، ني با ريغولي في لا ميوزيك ديالو، يعني لا ميوزيك ديالو طالعه هابطه، ني با ستابل. كيكون طري بيان ديفيري دي كات بحال غدا ان شاء الله. دار هاد الباركور مره واحده ما تبلاصاش فيه، يعني 0/1، ولكن ماشي في الكروسه، كندارو في المونطي في 2017. راكب عليه باري و كيتفاهم هو وياه، رغم انه ان بو ديليكا، مي يقدر يدير لاريفي الى بقى حتى هو صاج. دابا هذا هو المشكل ديال العواده اللي عندنا مزيانين هنايا، كيديروا لافوت، وهاد بحال هاد المسائل هادي هي اللي كتقلب الكورسات. انت كتصدق شي حاجه خارجه لك من الجنب ما كتكونش ضارب ليها الحساب. دونك غادي نحتفظوا بداك 11 في لا سيليكسيون. غادي ندوزو للمنافس اخر انوتر كونكيرون اللي هو لو نيميرو 12 رقم 12. هذا هونغر عنده 8 ديال السنوات، ني با ريغولي ديبيت في هاد لابيست هادي، ولكن ما عندوش مشكل مع هاد المسافه هادي، هاد لا ديستونس هادي كيديرها. هذا غنشوف عندك 10 و11 و12 راه عندهم نفس لو بروبليم، نفس البروبليم عندهم. راه الا بقاو صاج راهم في لاريفي، ما هزوش رجليهم، ما ديسكاليفياوش، راهم في لاريفي. سينو هادشي اللي قلت لكم باش كتقلب الكورسه بحال هاد المناظر هادي 11 و 10 و 11 و 12 يقدر يهز واحد فيهم، يقدروا يهزوا جوج يبقى واحد، او يهز واحد يبقاو جوج، او يهزوا ثلاثه والسلام عليكم، وتبدل لك الكورسه وتولي لك نمط اخر. على اي غادي نحتفظوا به حتى هو، غادي نحطوه في لا سيليكسيون ديالنا، لان ما يمكنش لينا باش غادي ما نعرف نعومو في الحمله. سي نورمال، هادي لا لوجيك، شويه هكا وشويه هكا. دونك غنحطوه في لا سيليكسيون ديالنا حتى هو. بون، الى هنا خواتاتي نكونوا قد انتهينا من التحليل ديالنا. كاينين دي زوطر شوفوا ما هضرناش لكم عليهم، مي غادي تلقاوهم ان شاء الله في لا سيليكسيون كالعاده. نتمنى انهم يجيو ان شاء الله، او يجي واحد او جوج منهم. دونك غادي ندوزو ان شاء الله لو كينتي ديال لو 12/6/2020 اللي قلنا غيكون في روين موكينشي. لاتلي 14 بارتون 2850 صابل كورد اغوش. ولا سيليكسيون ديالنا ان شاء الله غادي تكون كالاتي: 12 جوج 10 3 11 5 1 و4.
عندنا داك 3 و 4 ما نعرف، لأن غمرنا بهم دخلناهم لداخل وخرجنا واحد 2 اللور اللي غيقدروا يديروا لنا شي حاجة خايبة في الكورسة، مي حنا غادي نرجعو ليهم ان شاء الله. دونك أعيد لا سيليكسيون دو لا شين فاتي حسن تيوف اي 12 2 10 3 11 5 1 و4. أعيد 12 2 10 3 11 5 1 et 4. بالنسبة لي سيربريز المفاجأة ديال القناة غتكون هي 9 8 9 8 9 8. لي شوفو دو سيربريز سي لو 9 اي لو 8. بالنسبة للإخوان اللي مسك عليهم الله وكيعجبهم يعني يغامروا، مينساوش داك لو 13 يديروه من مور اكس، يديروا داك 13 من مور اكس الإخوان اللي مسك عليهم الله وما عندهمش مشكل. دونك غادي ندوزو ان شاء الله لي كاتر النيميرو ديال لاشين فاتي حسن تيوف لابوط نوار او العلبة السوداء لقناة فاتي حسن تيوف اللي غادي يكونوا كالآتي: لي كاتر نيميرو دو لا بواط نوار دو لاشين فاتي حسن تيوف سي اي 100 2 10 5 اي 11. الأربعة أرقام للعلبة السوداء لقناة فاتي حسن تيوف هم 2 10 5 و11 2 10 5 11. إلى هنا خوتي خواتاتي نكون قد انتهينا من التحليل ديالنا لا سيليكسيون والعلبة السوداء. ما كيبقى ليا إلا نودعكم ونقول لكم تصبحوا على خير، وإلى اللقاء إن شاء الله في فيديو ديال غدين إن شاء الله اللي غادي نعطيكم فيه لا ديرنيير مينوت لو شوفال أو لي شوفو أكومبانيون و لي سيبليمون بحال ديال اليوم. دونك تسناونا غدين إن شاء الله إلا طول ربي العمر قبل من الكورسة باش ندوزو لكم ما تبقى ونساعدوكم ونعاونوكم ونتمناو أننا نكونو كنفيدوكم ونكونو خفافين الظل عليكم. وكالعادة دعواتكم من أخوكم فتحي حسن. الله يجيب لكم التيسير والله يسهل عليكم وجمعة مباركة للجميع. وكما قلت لكم قبيله الباب ديال لابونمون راه مفتوح، اللي بغى يتابونا مرحبا به. دونك خوتي خواتاتي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وإلى اللقاء، وفقكم الله.